اعتقدوا أن دبابات اليوبارد وإبرامز ستوقف زحف الجيش الروسي. ظنوا بأن روسيا عاجزة عن مجابهة هذه الدبابات المتطورة والفتاكة. والرئيس الأوكراني يرسل برقيات الشكر إلى كبرى الدول الأوروبية والولايات المتحدة ويدعوهم لمواصلة دعمه. أما بوتين يفجر مفاجأة تجعل من طموحاتهم ودباباتهم تذهب أدراج الرياح، ويعزز الجبهة الأوكرانية بأحدث مجنزرة قتال روسية هي خلاصة التطور العسكري والتكنولوجي الروسي قاتلة دبابات حلف الناتو. آلة القتل أراماتا 15 الكفيلة بتدمير فرقة كاملة من أحدث الدبابات والقادرة على خوض معارك متزامنة ضد 40 هدف بري وجوي، ولو تسلطت نيرانها على ثكنة عسكرية لأحرقتها عن بكرة أبيها. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مراجعة تفصيلية للدبابة الروسية الأحدث أراماتا 15. كيف تقتل أراماتا دبابات أهدافها؟ حقيقة لا يمكن توصيف أراماتا 15 على أنها دبابة بالمفهوم العام للدبابات، ويمكن اعتبارها سلاح ردع للدبابات والمدرعات أكثر من الدور الوظيفي الذي تؤديه الدبابات التقليدية المزودة ببرج تقليدي. البرج الرئيسي لدبابة أراماتا يأتي بمدفع رشاش متوسط كتسليح أساسي، إضافة لمنصة قابلة للتعديل لتزويد المركبة بأكثر من نوع من الأسلحة حسب طبيعة الميدان، مما يؤكد أن الروس لجأوا لاعتماد هندسة العربات متعددة الأغراض كونها ذات كفاءة أعلى ووزن أخف وتكاليف أقل ومناسبة لكافة ظروف القتال. المدفع بومرينج بي ام هو المدفع الرئيسي للمركبة، يستخدم ذخائر من عيار 30 ملم، يمكنه إطلاق 350 مقذوفا في الدقيقة الواحدة بمدى أفقي يصل إلى 7000 متر وبإطلاق شاغل يصل إلى 4000 متر. وعلى غرار كافة الرشاشات الثقيلة السوفيتية والروسية، فإن ذخائر هذا المدفع الرشاش تتنوع بين المقذوفات الصلبة الخارقة للدروع والمقذوفات الحارقة والخارقة والمتشظية أو الانشطارية. وللتوضيح أكثر، يمكن ل10 مقذوفات من هذا المدفع أن تدمر أو تعطب سيارة عسكرية ضعيفة إلى متوسطة التصفيح، ويمكن ل30 وحتى 40 مقذوفا إعطاب دبابة عالية التصفيح. وبالتأكيد فإن منظومات الحماية النشطة للدبابات المعادية مهما كانت متطورة التي تبعد الصواريخ والقذائف عن الدبابة لن تكون قادرة على مواجهة المقذوفات الرشاشة، وهذه نقطة قوة على حساب كافة الدبابات الغربية. يتميز مدفع أراماتا الجديد بنظام تصويب وتهديف يتم تشغيله عن بعد أو تركه يعمل بصورة أوتوماتيكية، وهو مربوط بأنظمة التتبع البصري في الدبابة وقادر على تحليل بيانات الطائرات متوسطة السرعة كالمروحيات والدرونات وإسقاطها في أوقات زمنية قياسية. يمكن للمدفع أن يتحرك بزاوية 360 درجة خلال ثانيتين فقط، كما يمكنه في زاوية تبدأ من ناقص 6 درجات وحتى 90 درجة. منصات قتل متعددة. يبدأ التسليح الثانوي في برج دبابة أراماتا 15 برشاش خفيف مخصص لمكافحة الأفراد والسيارات الغير مصفحة من طراز PKT، يستخدم ذخائر من عيار 7.62 ملم بوسعه إطلاق 500 إطلاقة في الدقيقة الواحدة بمدى يصل إلى 2700 متر. وتستطيع المنصة تشغيل صواريخ النسخة دي من صواريخ كورنت الروسية المضادة للدبابات، إضافة ل8 صواريخ في المخزون، ويعتبر هذا الطراز من صواريخ كورنت من أفضل الصواريخ المضادة للدروع حول العالم، حيث يصل مداه عند التشغيل النهاري إلى 10 كيلومترات، وعند التشغيل الليلي إلى 8 كيلومترات، وعند التشغيل في الظروف القاسية أو الضبابية إلى 5.5 كيلومتر، ويعمل بتقنية أطلق وانسى، حيث يتتبع بواسطة الأشعة تحت الحمراء هدفه منذ إعطاء أمر الإطلاق وحتى الإصابة، مما يجعله سلاحا مناسبا جدا لضرب الأهداف المتحركة، ونسبة الخطأ في إصابتها
تبلغ 0، كما يمكنها تشغيل الصواريخ الموجهة أتاكا 120 أم والتي يبلغ مداها 4200 متر، وهي مخصصة لضرب الأهداف المدرعة والتحصينات العسكرية على خطوط التماس. وبالإمكان تركيب قاذفة صواريخ شمال أم من 6 فوهات، وهي صواريخ غير موجهة يزن الرأس الحربي فيها 5.5 كيلوغرام، وهي معدة لضرب مجموعات المشاة والأهداف الثابتة والتحصينات العسكرية المتوسطة والفردية والأبنية والمركبات متوسطة أو عديمة التصفيح، ويصل مداها إلى 2200 متر فقط. نظرة عميقة على بدن وهيكل أراماتا. يبلغ طول المجنزرة أراماتا 15 نحو 10 أمتار، وبعرض 4.1 متر، وارتفاع 3.3 متر، وبوزن إجمالي يبلغ 46 طناً، مما يجعلها واحدة من الدبابات ذات الكتلة متوسطة الضخامة. لكن هذه الكتلة مدروسة بشكل فائق للغاية، حيث يمكن لأراماتا حمل خزانات الوقود المدمجة في جوانب الدبابة ومؤخرتها، مما يتيح لها العمل بنطاق 575 كيلومتر دون الحاجة للتزود بالوقود. أما المحرك فبمقدوره توليد قوة تبلغ 1500 حصاناً، ومع ربط هذا المحرك الجبار بعلبة تروس من 12 سرعة، تمكنت أراماتا من تحقيق سرعة 62 كيلومتر في الساعة في الأراضي الوعرة، وسرعة 77 كيلومتر في الساعة عند السير على الطرق الممهدة. تحتاج أراماتا إلى طاقم مؤلف من 3 أفراد، هم قائد الدبابة والسائق والمدفعية، ويمكنهم قيادتها من خارج المركبة بواسطة مجموعة اتصال محمولة خاصة بكل عربة، تستطيع توجيهها والتحكم بها بشكل كامل ضمن نطاق 14 كيلومتر. عيون أراماتا لا يمكن الهرب منها. تتميز دبابة أراماتا بأنظمة دفاعية متطورة، أحدها يطلق عليه اسم نظام أفغانيت للحماية النشطة، ويعني ذلك القدرة على اعتراض القذائف والصواريخ المضادة للدبابات والقذائف الموجهة، وذلك بإطلاق صواريخ باتجاهها وتدميرها قبل وصولها إلى الدبابة، ونظاما خاصا بالمدفع يقرأ بيانات الهدف ويعمل على تحقيق أعلى دقة إصابة، ويساعد المسدد في اختيار معطيات التصويب المناسبة، ويرفع من معدل استقرار المدفع بنسبة 60% عن مدافع الدبابات التقليدية كتي 72 وتي 80، إضافة لأنظمة حماية الطاقم من الهجمات البيولوجية والإشعاعية والفيضانات، ونظام مكافحة الحرائق الذاتي. تم تجهيز الدبابة الروسية بنظام رؤية مركزي للقائد والسائق معا، حيث تعمل 6 كاميرات فيديو محيطة بالدبابة، إضافة لنظام الرؤية بالأشعة الحمراء ثلاثي المراحل، ونظام رسم خرائطي للمحيط. وجميع هذه المستقبلات البصرية تعمل بالتزامن وتقدم الصور إلى أجهزة العرض ونظارة السائق، وتعطي رؤية بانورامية متصلة بزاوية تصل إلى 360 درجة، وبمدى يتراوح من 5 كيلومترات وحتى 14 كيلومتر بحسب بيئة العمل. تحتوي دبابة أراماتا 15 على أحدث أجهزة الاتصالات والقيادة والسيطرة الحديثة من الجيل الخامس الروسي، ومنظومة الاتصال والتوجيه بالأقمار الصناعية، كما تم تجهيزها بأجهزة تحكم وقيادة نيران متطورة، وتعتمد على حساسات بالمقدمة وجانبي الدبابة، ومستشعرات على البرج كله، ومنظومة التحذير من الليزر المعادي، بالإضافة لوحدة رصد واستشعار الأحوال الجوية في أعلى البرج. فعند وجود تهديد في أي اتجاه يتم التفاف البرج تلقائيا للتصدي له، سواء مركبة أو مقذوف معادي، وذلك بفضل المستشعرات والحساسات المختلفة، كما أنها مزودة بكمبيوتر لمعرفة التهديدات وأولوية التعامل معها وللتهديف. تمتلك أراماتا 15 عدة أنظمة حماية، إضافة للدروع المعدنية المصنعة من خليط من المعادن، كنظام الدرع التفاعلي ملخت، ونظام إنذار وإخماد للحرائق الداخلية، ونظام تنقية ومكافحة أسلحة الدمار الشامل NBC، بالإضافة لنظام أفغانيت النشط للمقاومة الإيجابية للصواريخ المضادة للدبابات، ويحتوي على منظومتي رصد وتوجيه على جانبي البرج مأخوذين من الرادار عيسى، وعدة مستشعرات على البرج، و5 قواذف على جانبي البرج للتصدي لأي استهداف من الصواريخ المضادة للدبابات، بالإضافة لوحدتي قذائف ذو حجم أصغر لتشكيل درجة حماية وسحابة من وسيلة المنع للصواريخ، كما تحوي على 10 قنابل دخانية على جانبي البرج للتخفي في حال انكشف موقعها للعدو. التاريخ التشغيلي.
بدأ مشروع دبابة الردع الروسية في العام 2010، ودخلت أرامات الإصدار 15 في الخدمة في العام 2015، ولعل هذا الأمر يفسر تسميتها بهذا الاسم. وهي ليست نسخة محسنة عن أرامات 14، فكل منهما يؤدي وظائف مختلفة ويلعب أدوارا قتالية مغايرة. وبحسب وزارة الدفاع الروسية فإن أرامات 15 شاركت في الحرب ضد أوكرانيا في أقاليم دونباس وزاباروجيا وخيرسون، وأسهمت بشكل رئيسي في تفكيك مجموعات أزوف الأوكرانية وإلحاق الهزيمة بها. يقدر خبراء عسكريون بأن أعداد أرامات 15 لدى الجيش الروسي بلغت أكثر من 70 دبابة، ومن المتوقع أن تصل لنحو 300 دبابة بحلول العام 2024. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لدبابة أرامات 15؟ وبرأيك ما هو مصير دبابات أبرامز وليوبارد التي تلقتها أوكرانيا كدعم من الناتو؟ أخبرنا في التعليقات.